مش فين داز البرنامج؟ شنو قناة داز البرنامج؟ الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم. بالنسبة للناس اللي كيقولوا غزة تازا قبل غزه، الله يرضي عليكم، اش قرب تازا لغزه؟ الله يرحم الوالدين، تازا راه بخير، المغرب راه بخير، راه غزة اللي فيها مشاكل، وحنا كعرب خصنا نتضامنوا معاهم، واخا غير بالدعاء، واخا غير نتفكروهم مرة مره. هاد الناس اللي كيقولوا بويزيكا مالك، راه شتك تصيفطوا لي الدراري ديال الشميشه باش تقول لهم غزة تازا قبل غزه. غزة بعدا كتسناك انت واش ديرها شي بنانه كتسناك انت غزة زعما باش تجي انت غزه، سير انت اصلا تكون في تازا، سير سير تازا انت اصلا، سير سير سير، خليني نشوف هاد الموقف. سي الله يسير هذا البرنامج، الله يسهل عليك. هذه مروكيه، هذه مغربية اللي مشاركة في البرنامج. هادشي اللي غنرفع على قضيه، ومن هنا غنبداها. اي وحده غدير السوء، ولا اي وحده غدير شي فيديو مسيء، ولا اي وحده غتخل امام الشعب المغربي، او اي وحده غادا يحتاج الضمير ديالها بحال هذه من ستار اكاديمي لبنان المطار، غنجيب ست محاميين ولا خمسه، القانون ديالي خمسه، ونوقفهم ضدها. اش داك الاستعراض كديري من هنا في قنوات شرقيه؟ لكن يوما بنات بلادنا مشينا شفناهم في الامارات، الله يعمر لهم الدار. اش دانا نمشيو حنا نجيو نبداو بريزونطيو بلادنا بهذا الشيء؟ واش انا غلبتني في الامارات درت تويتشي نبدا نديرو، نبدا انا الدريات وبدا؟ لا، مواطن مغربي غادي يمثل المواطن المغربي بلادو في الامارات خصو يبان بان راه حتى الشعب هكا. انا ملي جا عندي بيكي عطاني 25 مليون ولا 25 مليون وقال لي شوف، انا عارف جا واحد اللي قالوا دير تيري هوري وتيري وكذا، عطيك نص مليار، كيترجم لي هكا. لي شوف بيكي شديت المكتوب بحال الشعراوي فاش شد من المكتب ديال حسني مبارك، شديت المكتوب ديال بيكي، قلت لي انا راه ما كيهمني لا تيري لا، انا تفرجت في الحقبة ديال البارسا تيران، انا العلاقات عندي اهم من المال. هادشي في الامارات صافي الفيديو شديت لي المكتب مشيت في السطح ولا فاش قلت لي انا العلاقات بالنسبة ليا، هو يقول واو، قال واو، دار شعر، قال عمرني ما تلاقيت مع شي واحد في العالم كيدوي بهاد الطريقه. قال لي نص مليار وما بغيتيش تمشي، واخا ما مشيتيش معايا contrat. قلت لي لا، قلت لي انا مواطن مغربي خاصني نمثل بلادي بان حنا ماشي مهووسين على الفلوس ولا الشرفه. هو يقول لي انت تبارك الله، هي فاش جات تفرج ونكملوا. المهم هذا خمسة المحامين غير دخل من على كليشه ديال الناس النصيري ديال الناصري. سي الله يسير هذا البرنامج، الله يسهل عليك. الله القاسم. شوف تلاحت عليك بنتي وطية قليلة أدب سلقوطة. ما معنى كلمة سلقوطة؟ سلقوطة بالفرنسي معناها سلقوطة، يعني بنت الزنقة ما فيهاش سلقوطة. هذه مليون فرنساوية ما فيهاش فصل في فرنسا، بغاو يحولوها هنا يترجموها هنا يديروا فيها فصل، مرحبا، بيني وبينها راه بيني وبينها. ورا الشجر، ورا الشجر، فكرتني بداك الفيلم رشيد الوالي ورا الشجر. دابا كلشي كتبع بها. علاش؟ بالخلع على بنات بلادي، راه كنبغي بنات بلادي. يلا سالينا. لا باس باس، قلت لها يلا سالي نجاوب. خوينز. خوينز والله. والله الا حنا مبوكسين ما خارجينش لهادشي. واي دريه، اي وحده كما كانت في المغرب كتغني ممثلة كتموت عليها، ولكن اش كتقول؟ كتقول الياس مصاحب، الياس بحال عمرو دياب عنده علاقات، ولكن الياس والله ما مصاحب، اقسم يمين. هادي دابا غادا تما مخلياني انا شو كيدير؟ خمسة فين خمسة. نعم. سي الله يسير هذا البرنامج. الجمهور ديال الوداد ويوم اللي قالوا راه مشي انا راه باش عرفوني بانني انا راه ما واخدش داكشي زعما من حياتي. انا داوي غدا غنفيق، لا ماشي انا اللي قلت ديك الهضرة الفرقة الوطنية. الرجاء خداو مني موقف، راه تصالحت معاه. حتى شي دابا كنعتذر منكم ما خدمت هاد الفيديو، ما عرفتش ميسي صاحبو الجمهور ديال الشينوا، حيت ميسي العام الجاي غادي الشينوا. الدنيا بعض ما خرجت بومبار، ما مجوجه ما مصاحبه ما والو. دابا كيشوفوني في ال live مقشقش، يصاحبوني غنجي مقشقش، ولكن بلاتي واحد الفيلم توم كروز غيحسن. بلاتي كلشي غيولي يحترمني. يعني بومبار. تبارك الله دنيا على دنيا باطمة، والله يرحم الأسرة الفنية، وانتي هرم من الأهرامات ديال الفنانات المغربية. وهادشي ما كنقولوش أنا، الأرقام اللي كنقولوها أنا لا دنيا، واحتراماتنا لك. كنتسناو إن شاء الله شي. أنا راه مشيت بغيت نشري ال ticket ديالك ديال كاع المهرجانات، بحال هذاك اللي كان كيبيع اللحم 77 مع أم كلثوم، باع كلشي وشرا التذاكر، أي حفلة ديال أم كلثوم شراها، شرا مدى الحياة. انا راه مشيت قلبت على هذه الدنيا دندونه، مشيت قلبت على هذه ما لقيتهاش. لا شتي كديري راه نخلص توصل حتى 600 مليون، ولكن نبغيك لقدام. خايب حتى ديك النهار بيكي ما بانش قدامي، تصور بقى يقول لي عاود تصويرها عاود تصويرها عاود تصويرها، حيت كنبان من بوكس وانا ما كاين عاود تصويرها لا والو، بحال واقف كيما انا، هو عاود تصويرها عاود تصويرها بلاتي بلاتي، او في الاخر بنت بوكس. حياتهم دنيا تبارك الله. انا اللي كنشوف علاش برك ليا حدا داري دي 4 ايام وكينهج. برك لك حدا دارك 4 ايام، ما قديتي تعطيه ياكل، ما قديتي تحاور معاه، ما قديتي تجيب ليه قنعة الماء، ما قديتي تجيب ليه كاس الماء من روبيني. راه هاد السيد راه هو سبب داك السيد تا دار ديك الكارثة، حط 4 ايام هو حدا دارهم، كون مشى عطاه ما ياكل وعطاه دوزتو ودوا معاه ما غيديرش ديك الكارثة. انا كنصح الشعب المغربي، راه حنا شعب. انا نعطيكم exemple، رشاد البرنوصي باش وصلت لنصف نهائي في 2007 ضد الجيش les FAR بالتلاحم. مصر باش دات دوك ثلاثة كاس افريقيا متابعين حسن شحاتي بالتلاحم. اذا خصنا نتلاحموا. واش انت اوجه البراد، هاد البراد الصغار اللي كيدخلوا للحبس، حيت ما كيخلوش البراد الكبار يدخلوا باش يدخل من الكريه، والطافه كيف ما فيهم اللي يحلوا الباب باش يدخلوا البراد الكبير، خاص البراد الصغير يدخلوا من الكريه. اوجه البراد الصغير ديال الحبس، اعطيه دوي معاه، ضحك معاه، يقدر يفشفش، خدم ليه ويكس. علاش ما تسمعوش؟ ما عندكش نيت، راه انت السبب خليتيه تنفجر هادشي. زميكا هز خنشه صفراء. فيها الجناوي. فيها الجناوه، شو حتى في الجناوه تسر. انا راه واحد كان هاز جوج سيوفه في 2010 شتي جا سكت كلشي. علاش؟ حيت بنادم ما مسلحش. انا غنجي ليه من اللور وجاي كندير بلاتي، معكم ولاد القحاب، معكم ولاد القحاب تاعي في الكومونتيرات، بغيتو نرجع معكم ولاد القحاب بوزي المدرسة ديال الزنقة عاوتاني. لا لا ما كاين والو هاد القحاب هادو. انا راه في 2011 اقسم يمينا واحد هاد جوج جناوه كلشي ساكت، البوليس راجع لنا. علاش هاد جوج جناوه؟ انا جاي من اللور كنا كنفكرو ما شاء كندير اسمع داك اتصالكم ما ضربنيش، الحمد لله ربي دخلت لداري. imagine هاد جوج سيوف البوليس تما، الحمد لله ما طرا لك طولة، ما طرا لك طولة حتى في 2011. خاصك ديما تحاول تكون ملي تشوف شي واحد معصب حاول تهدئو. علاش كنقول لكم انا ديروا اصدقاء؟ حيت راه ديما خاصك صديق اللي تفضفض ليه، خصوصا الدراري اللي مبليين الله يعفو عليهم، شي من الورقة كيبغي مرة مرة تفضفض لصديق تقول له اش راهو كيتويش. ولكن السر ديالك وديالو ماشي في بير طبقو لمو، وفي هرب خوف لتحت ما غيجبدوش، سرنا غيبقى بيناتنا بحال صحابي ثلاثة ولا اربعة. هذا هو سبب المشكلة. الله اعلم. الله اعلم. كنصيبو بارك ليا هاد العتبة ضارب للتام. هو ضارب للتام، بقاش دوي معايا. بقاش. نشدو ولا وقيلا غيولي قارتي هاد القلاوي. القلاوي راه بان لي زيد في ال volume، راه عنده ال volume 24. هذا راه باش كيفاش كيدوي، بقاش دوي معايا كذا هادي وجهو. هذا راه يولي داير شي زبله، ديو شي 48 ساعة يعرف اش كاين، يدير بلاصة ديال مو ويخرج. راه بان لي زيد في ال volume، راه هكا انا كندوي، زيد في ال volume يدخل يطبق واحد 48 ساعة على هاد الهضرة كيفاش هو يقدر، حيت في نفس الحومه فين كان ساكن هذاك السيد اللحية. هذا راه يكون في عزله تيسمع حكام. والله يطلق صراحه، والله يرحم الناس اللي ماتوا. هذا دابا تا هو راه غيولي قاتل هاد المشي. هذا راه ما ارتاحيتش، والله ما ارتاحيت. وكم رددتها من مرة، أشعر بأنني في بعض الأحيان من كوكب آخر. كيعطيه القرقوبي طبون، كيعطيه القرقوبي، حيت دابا يلاه كان عنده جا تونس، جاب معاه السخون الريفو البيض، هذيك الحبة اللي فيها الصفر تحت الأحمر، هذيك كياكلوها وكياكلو راه باينة، كيديروها تحت لسانو وتيطلع يبدا عندهم عادي هادشي. شو تبارك الله، حنا ما كنشكروش المملكة ديالنا. شو جلالة الملك كيبان لك مرة رهيبة وداكشي غادا، أمور مزيانة، أمور غادا زوينة. هذا كيتقدم وأشعر شو جاج قال السيد، قال معاه كيخربق واخا رئيس. شو ما عرفتش. وكم رددتها من مرة، أشعر بأنني في بعض الأحيان من كوكب آخر. كوكب ديال ولاد القحاب، كوكب ديال مجموع فيه التاب والطبون، ومجموع فيه داك ولد القحبه ديال رئيس البوليزاريو، ومجموع فيه داك ولد القحبه ديال القذافي الله يرحمه، ومجموع فيه داك ولد القحبه ديال بشار الاسد. كاع هاد ولاد القحاب اللي تيدعموا الجبهة ديال البوليساريو القياطن، راكم في هاد الكوكب، راك معاهم ولد القحبه في هاد الكوكب. الله ينال طبون. نهار تموتي شنو غادي تلقاي مولاك؟ اختي انا ما كنتيقش بهذا الشيء، بالعرا والشطيح. علاش ما كتيقيش في هادشي؟ دابا انت ما تيقتيكيش، ما تيقتي شعراوي، ما تيقتي ابو النعيم، ما تيقتي ما تيقتي ما تيقتي. وانت علاش انت مثلا غادا في واحد l'autoroute اللي فيها الزنايق وفيها مرة مرة كباريات، ودوك الناس غادي في واحد الجهه، اما انت الا جيتي للجهة الاخرى تقدري تفهمي اش كاين، كاين ما فاهمش. عاد بنادم بعض المرات كيكون في واحد البلاصة ما فاهمش، ولكن الا جا وفهم غيفهم. شنو اش كنقول؟ نهار تموتي شنو غادي تلقاي مولاك؟ اختي انا ما كنتيقش بهذا الشيء، بالعرا والشطيح وقلة ما عنديش انا هاد الافكار. انا ما كنتيقش في هذا الشيء. خصك تعرف بانني ما كنتيقش في عذاب القبر وما كنتيقش ما كايناش جهنم. انا هكا في مخي متاكدة ان ما كايناش جهنم، صافي. ما قارياش قران، ما قارياش الدستور ديال الله عز وجل. انتي على قوة الله اكبر. انا الدراري نقطع stream، انا نصلي على قوة الله اكبر. الله يمسخ. بغيتك ترجع قرضه، بغيتك تمشي ديري عملية تجميل، تصدق لك عملية تخسير، تخسر لك شي حنكك ولا شي نيفاك ولا شي هذا. هادشي اللي كتقول على قوة الله اكبر. اساسي زعما راه مقدمه برنامج في BBC، هي راه دايرة live تيك توك تشوفها 1300، 1000 فيهم قحال و300 شي لاخر كيتامل كيشوف لابس درع. انت هادي معروف شكون كيتبعها. وانا الحمد لله كنتشرف بحال تراب كينغ بان ما كيبغيونيش قحال. نتيق بداكشي اللي كتيقي به انت؟ انا الحمد لله حنا كنتيقوا بان كاين الله عز وجل، كاين الرسول عليه الصلاة والسلام هو خاتم الانبياء. انت الا ما كنتيش كتيقي حنا ماشي ضدك، حنا نقول نديرو لك، ولكن سيري الله يسهل. انا هاد الفصيله اللي السفرة كنعرفها هزت الكتاف، واخا تبغي دير لها عقله، هي عقله فين؟ في طيزه، وطيزه اش فيه؟ فيه الخرا، والخرا اش فيه؟ فيه شي ريحه خايبة وفيه شي saucisse وفيه شي قرميل خايب. اذا هادي كدير تجبد ليها مخ من الخرا من وسط الطيزه، خليها تمشي، خليها تمشي، راه مشاو عادات. في حاجة. سكسوكة طيب، سكسوكة بلاش دقن. طب سكسوكة طيب، طب سكسوكة بلاش دقن يعني. ايه المشكلة؟ تحياتي لسميرة سعيد الفنانة ديالنا المغربية الهرمه، احترامتنا لك. اذنك هلا ابواب ال40. ما شاء الله وقت لا وقت. طفلك الصغير هيك وين بعدك؟ شو ما شاء الله، شو كيفاش باقا زوينه. فين تباتي فاتي جمال ولا شي نور فتحي ولا شي ريم فكري؟ شو تبارك الله الفنانة ديك شغل مهليه فرنسا وداخله في فرنسا وكتعطي الفن بحال هي هرمه على اصاله وهرمه على اسماء المنور، ولكن شو كيفاش كتبقى زوينة وتبارك الله. انا شايفاه شادي طبعا زي ما هو، يعني زي يعني ولد زي وهو صغير، اكيد ما كبرش في عيني غير انه بقى عنده دقن. بقى عنده دقن. يعني عنده سمير سعيد، شنو عندنا؟ راه كنحبوك من القلب، من القلب كنحبوك، احتراما الابن ديالك، وان شاء الله فاش تجي الموازين راه غادي نجي VIP تفرج ان شاء الله. احتراما شي لاله سمير سعيد، فنانة رقم 1 في المغرب وراء اصاله واليسا، هي قبل اصاله واليسا. سميرة سعيد هي الاولى. علاش كاينه اليسا؟ علاش اصاله؟ علاش هيفاء وهبي مدام؟ عادي كطرا، عادي كطرا، طرات الكوار كبار. المغاربة كيبقاو بحال خطا كارثي. دابا شي خطا اللي دار اوليفر كان في 2002 باتشوني كان لاعب بين روماندينيو، ماشيش الشيء هذا مسكين، يلاه بهادي غلط والله يحسن الاوان. شو الشمس، شو وراه غابه، خرج لي شي قرد من تما ولا شي غوريلا ولا شي فيل، شو راه بسيف ما يغلط. الدوري المغربي خاصكم ديروا تيرانات، حيدوا لي داكشي ديال اللاور، داكشي ديال ديروا لي تيرانات. ويجيك النهار لاعب الجيش دخل سان داونز، وانا كنتفرج في الحبس وكنسمع المطلقات خدامين، البني الناس باقي خدامه في ال terrain ديال قنيطره، البني لا كره تاعها حركات تاعها اش يقولوا لي زحزوح، طارت تفرقعت مع كاين الحديد كيصلحوا ضربة الحديدة ولا هو خديد كره اخرى. نتمناو الدراري باش يوليو تيرانات ان شاء الله زوينين في القريب العاجل، تفتحوا افاق ليكم نتوما. جينيفر لوبيز تما أصالة، كيسحبها بيكي جا عندو، كيسحبها شي حاجة. سمحوا لينا ولكن راه نحس لها بطانة. شوف انا نقدرش نمشي لميامي ولا شي حاجة، نكون خارج ال supermarché تما راه كاين غير مع اخوانا، نقدر نتلاقى مع اي بنت صغيرة دابا في المدرسة. انا يقدر شي دري كيعرفني خدام في المدرسة اللي كتقرا فيها بنت جينيفر لوبيز، يقدر يكون تما sécurité يعيط لي يقول لي عندي المدرسة انا ما عطاوك معاك الصورة، ما بقاش عندك ما تقول لها، ما تقول لها. ديما قول اي حاجة ممكنة. شوف مدرجيه الموازين، موازين وليتو كطبزوا مع كركم، ما جوج جينيفر لوبيز، ما جوج اليسا. انا كنشوف، غنجيبو لينا ما جوج دنيا باطمه، ما جوج تاع المجرد، وما جوج حاتم عمور، ما جوج امينوكس. راه بغينا حتى المغاربة حتى هما عندهم ديالهم مثلا فران، علاش ما تطلعش هي المورفين؟ عرفوا حاجة كلشي كيعرف بها، كيعرفوا بيا. علاش ما يطلعش المورفين الموازين؟ علاش ما يطلعش حليوه؟ علاش ما يطلعش بوسفلو؟ اماكم ولاد القحاب، ماكم كتسبوا في كومونتيرات ولاد القحاب، ياك ما بغيتو نرجع معاكم ولاد القحاب بوز ديال المدرسة ديال الزنقة، ولاد القحاب هادو مالهم؟ لا لا لا، كاين والو، كاين والو. خاصها تجي جينيفر لوبيز. الله يخلي لك صحيحتك. من القضية ديال زعما التلفازه باش تبان في التلفازه وهذيك، قلت لك زعما ça a changé حنا في 2025. 2025 شوف شكون عارف القانون ديالي انا، ما تشكرنيش. والحياة ماشي ارقام، ماشي 2025 2024 2000. لا، الحياة ماشي هكا، الحياة تعاش مباشرة. مشات 2008، دابا حنا فين؟ 2025 غنعيشو. ما نقولوش راه حنا عايشين وقت مباشرة، راه فيلم داز بي، وما تقدرش تكذب تقول ما كندوش في التلفازه حكا حتى جات 2025. راه قرار واحد كياخذو ستالين اصاحبي. ستالين راه في واحد المعركة شدوا ليه ولده، وهو شاد ليهم واحد بحال اللي كنقولوا زعيم ديال القائد ديالهم، هما يدووا معاه، صيفطوا لي رسالة قالوا لي غنطلقوا لك ولدك واطلق لينا داك الزعيم ديالنا. هو يقول لهم، واللي قال لهم راه القائد ديال 10 العساكريه، قال لهم قتلوه، انا نبغي هذا يبقى معاه. وبقاو يتفاوضوا معاه حتى رجعوا ليه ولده، طام 10 ديال العسكر. جيت تدو علينا ثابتين، تحية السنوار الى الامام. حتى انا تبعتي بغيتي الفلوس باش دوز وقيته وتعمر التلفزة تكون ناشف تكياف. انا فاهم نوض تحط تبقى لي تقول تلقى كيكاس شوكولاطه كذا وترجع مثل المدام الله يخليها لك. فاهم الفلوس، انا قلت لك خرج وكول الفلوس، انت عطيتي الراب مغربي بزاف، ولكن باش تبدا تدوخ ديك انا ما كنتش باغي ندوز دابا 2025 ما هضره حتى حاجة. شي حتى بالضبط راه تا بوز كون دارها ولا واحد اخر دارها ولا تزامن تشوبي كون دارها زعما في الراب ديالو. اما انا راه صاحبي en général. من القضية ديال زعما التلفازه باش تبان في التلفازه وهذيك، قلت لك زعما ça a changé، حنا في 2025 دابا راه كتجي كتصور. حتى centre d'appel كنتي في 2025، حتى فاش كنتي حال المحل ديال اللي كتبيع فيه داك الحجر حتى هو راه كنتي في 2025. راه انت ديما تابع الفلوس. دابا بانت لك خرجت لهنا بغيتي تمشي لهنا، انت راه ديما تابع. انت راه فاش كتحزق تهز ديك l'appareil ديال البحر وتهبط للبحر بحال هكا ديال اكادير ولا حتى غازوت، تكيف وتقلب على الذهب وتقلب على تجي تقول لنا بلاد كمل. تصور émission زعما peu importe ال plateforme فين غدوز، راه ماشي نقدر نقول لك بحال مثلا ممثل عيطوا حوايجهم ضادرو بعدا راه كيجيبوهم لي واحد جوج خوتو من امريكا، هو راه ما كاين كيشري والو، كلشي كيعمرسو وما كاينش. فيلم فهمتي، وراه ما عرفتش غيدوز في HBO الله يخليهم لي والله يرحم لي امي. ولا يدوز في نتفليكس ولا راه فهمتي ماشي مهم شكون اللي شرا. زعما نتفليكس دوز والفيلم اللي خدامين فيه غيخرج من هنا الشهر راه غيدوز في نتفليكس، غيتروج منه دوزا في نتفليكس. فيلم غيتعرض في مهرجان كان وغنحضر، وغيتعرض في ديجون وفي باري وفي مراكش، دوزا غيدوز في دوزا مهرجان سينما. خاصك فلوس صيفط نعطيوك، خاصك الدعم نصيفط، راه والله حتى خاصك، راه ماشي ليا حقك، خاصك الدعم اصاحبي. ماشي مشكل اللي شرا l'émission، انت واش عجبك l'idée ولا لا؟ l'idée ما عجبتش، واش l'idée فيها راه يدير جوج دراهم وفيها دوزان، وانت كنتي قلتي الروابا دوزان حنا بوسط كتاف دوزان راه ديال الدولة، راه الدولة غتشوف، راه الدولة دابا غتولي تابعك لهاكا، انت غتولي تبغي تحط تراكات بقيتي تقدر تحطهم كيما بغيتي، ماشي بحال انا الهاكا بدات تبعني قلت لهم لا خلوني بعيد، ما باغي فلوسكم ما باغي والو، احترام، تخافوش من داكشي، ما تخافوش، انا راه عارف اش كنقول. انا دابا ملي غتبعوا الهاكا غيولي يعرف اش كيكتب ولا يمسح ويكتب شي لعيبات ولا خايف هذيك بحال دابا راسي كيدور بحال عبابو، مابقاش يقول دابا راسك كيقول انا ما شكون اللي نقدر فرحت. هنا كلاسيكو الدراري كان اليوم، انا ما كنتش ناعس. لا ربما ضربنا في هاي. علاش كتجي هنايا؟ راي ماما. علاش كتجي هنايا؟ راي ماما. خويا الله يحفظك لما مسح داك الفيديو اخويا اللي درتي الاخر ديال هذيك الكلمة اللي كتبتي اخويا، حاول تسحبها، ماشي مزيانه لك اولا وماشي مزيانه ليا. الله يحفظك اخويا، حاول تحيد هذا الفيديو ولا بدل غير ديك السمية. الله يسخر لك وتصبح على خير. تخليك. جاوبوني بالصراحه بلا كذوب، الصراحة اي واحد يجاوبني من قلبه ومن نيته، زعما بلا ما في السقف. ناري الطبيعة ربيعة على ضرب في السقف، ناري الطبيعة ربيعة على ضرب في السقف الشمس وغادي يتهدى. سمع سمع ضربه في السقف طبيعية، سمع. راه كنت مختار عندي بوسي، عندي كلشي فضائيين. يا ربي الناس فاني، يا ربي الناس شاري بزاف فاني الناس. باش ما نتخش، حيت نتخش بالدوزة عاوتاني صعيب، ولكن باش نتخش زعما فاني الناس ما نقدرش. كملت. الصراحة جاوبوني بالصراحه بلا كذوب، الصراحة اي واحد يجاوبني من قلبه ومن نيته، زعما بلا ما يكذب بلا والو. شحال صبرت وطال دابي يا نفهة الكياق يا وهران، راحوا منك ناس خسارة. تخدم ولا جاوبوني بالصراحه بلا كذوب، الصراحة اي واحد يجاوبني من قلبه ومن نيته، زعما بلا ما يكذب بلا والو. واش تقدر او لا تقدري تخدم او لا تخدمي 12 ساعة، 12 ساعة وانت واقف من 7 ل 7 3000 درهم، ما تحرك ما تبقى واقف نهار كامل، تبقى واقف. الكوليس انت sécurité مثلا، خدام مثلا sécurité في شي بنكه ولا في شي مثلا في شي شركة، انت شحال كتخلص؟ مثلا 200 درهم النهار، 7000 درهم ولا 4000 درهم، 3000 درهم، 3500. ما توقفش، غدير تمرقينهم، غتولي دير كلشي وتعمل. شكون قال لك اخويا وقف؟ شكون قال لك اصلا الناس لبس وخدم معاهم مني اصلا؟ انت واش تقدر واش ما تقدرش؟ انا نقدر، كون ما كانش هادشي نقدر، اقسم بالله. كنت كنخدم، كنخرج مع 12 الليل، كنجي حتى 7 الصباح والليل، 7 سنين ديال الخدمة ديال الليل، وكنت كنشد 70 درهم نهار من زهر 150 درهم. درت فيديو هكا تعجبو اكثر، دير كرسي وقلت اخويا ما تبقاش واقف. سيدات الدنيا باطمه اللي حفلتها الليلة في لندن، ولا كنت في لندن تفوه ليا. يقال ان والتاريخ يشهد ان التاريخ يشهد انك درتي انقلاب على الرئيس السيسي. الرئيس السيسي التاريخ يشهد بانك انقلابي وعسكري، مع احتراماتنا للعسكر ديال العالم كامل وعسكري ديال الجزائر وعسكري، ودرتي انقلاب على الرئيس مرسي. درتي انقلاب على الرئيس مرسي ودخلتيه للحبس، مني هو دارك بجنبه، والغلط اللي دار هو خلاك بجنبه. بحال اردوغان خاصو يحيد كلشي، مني كتمشي خاصك تحيد كلشي في الرئاسة الجمهورية، ودرتي عليه انقلاب وكان تيكفاك وقدام بلا ما نقولو شكون اللي دابا هو بحال الشقريحه ديالك، ولا ما تسميو باش ندخلو فشي حوايج كبار، راه مستشار شي حاجة راك عارفتها بلا ما ندويو. ودرتي انقلاب عليه، وفي الاخر في العزلة مسكين مرسي ما بقيتوش كتدخلوا ليه البلاد ديالو ديال السكر، كتابات في الحبس. الله يرحم مرسي، الله ياخذ الحق السيسي، ودورك قريب السيسي، دورك قريب. بين مصر البيضاوي شكري. بارك الله على يمين يا مال. دريك. فار درتي لي النظر، فار درتي لي النظر، وقال لي شي شعر ولا مطلوب. 2005 تصنفت المخترع. وانا راه هبيل، وفي 2022 تصنفت في 2022 احسن streamer في العالم، 2023 احسن streamer في العالم، 2024 سبيد شافني تشديت في الحبس وهربت 7 شهور خدمت، فاتني في 2024. علاش؟ باش ما درت فيها حتى live، درت فيها live واحد وعشت فيها شهرين، 7 شهور هربان recherché، فيها 5 شهور 6 الانفاق، وفيها شهرين. نهار جيت في الدار درت الموسطاج، درت واحد اللعيبة الثلج، وحيدت الموسطاج عند ماما وبابا وخوتي وفطرت معاهم وعاودت خرجت. مشيت للفيرما العروبية، واحد الليلة كنضرب في الشقوفه حتى كيبان لي gendarme جايين. فين تخبيت؟ تخبيت ورا العاود، العاود تشدو ويشوفوا بيه ويقولوا عرفت سبحان الله ذاك العاود خلعوا، قالوا صافي بلا ما نقلبوا انا وراه بدا يشف. دوزت 7 شهور، شهرين في الحبس، 3 شهور اخرى عادي جدا. كنت قريت فيها روايات، الله يرحم اللي كتبوا ديك الروايات واللي الفوهم. وفي 2025 في الربع الاول احسن streamer كتبوها بجريده، ماشي يقولوا لها La Gazette ولا شيء، في الربع الاول، وما قلتها ما والو. هذا الله يرحمه كان كيكذب. حنا دابا راه كنا غنموتو، راه انا غنموت، راه انا غنكون كنكذب في شي حوايج، راه انا قولوا لي كنت كنكذب بحال فاروق كنت كنكذب، تقولوا هذا كذاب، هذا راه ما دار والو، هذا كان تيكذب. والله يرحمه في هذا الليل، والله يرحمه، والله يرحمه، الله يرحمه، والله يصبر عائلته. الوحيد في المنظمة الدولية للملكيه الفكرية في جنيف. مشى لواحد البرنامج في الخليج ما قبلوا لي حتى اختراع ديالو، هو يجي هنا قال لي ما فهمونيش. ناس خدمتهم جايين ناس منين، قال لي ما فهمونيش. من بعد 2005 2006 كانوا هناك. 2006 ما نساوش البيت اللي ماركا رونالدو نازاريو، مشي ديال باركيز قرع البيت اللي ماركا لا غير نقولها وخشها، ما نساوش 2006. ما كديرونجيهمش دنيا باطمه ملي كتخرج تقول لهم بلادي ما عطاتني حتى شي حاجة وهي واخده جوج. بلادنا ما كنتسناو منها تعطينا حتى حاجه. بنتي شنو سميتك انت؟ بلادنا كنتسناو منها تعطينا حتى حاجه. علاش؟ حيت déjà عطينا الامان وشوية كاين في التطبيب، والحمد لله الحرية حتى هي، هادو من اسس الدوله، وعطينا استقرار ديال الدوله. ديالنا ما ساهماش. راه ندويو غير على الاولى، راه فيها فروع. عرفتي شنو هي الامان؟ الامان راه ما لقاتوش مصر، الامان راه ما لقاتوش سوريا، الامان راه ما لقاوش اوروبا. اول حاجة عطينا الامان، ما كنتسناوش يسامحنا من هاد الملك ولا هادوك بوحدهم، هادوك اللي خدمتهم بروتوكول، عندهم الحوايج ديالهم. حنا ما تبقايش تجبدي ديال واخده وسام ولا، وحنا ما بقيناش باغيين الاوسمه، دوك الاوسمه خصهم يتحيدوا. علاش؟ نعطيوهم بحال سفيان البقالي، حكيمي، اما بحال هاد المغنيين والممثلين خص نعطيهم وسام، حيت غتعطيه وسام غيمشي غيدير شي زبله، ها هو تحسب ولا واخد وسام ودير زبله. لا ماشي على دنيا باطمه، حنا مع هادي. ممكن ما كديرونجيهمش دنيا باطمه ملي كتخرج تقول لهم هذه باينة حاقده على دنيا باطمه. شنو ما عطاتني حتى شي حاجة جوج ديال الاوسمه. منين تكلمت انا على بنت الكريم، انا راه واخد، انا خديت واحد الوسام هكا، وسام ابتسم لي واحد خونا، اقسم بالله سلمت عليه كنت جاي بحال الدار هكا، صاحبي هو يقول لي الياس سلمت عليه، خديت ابتسامه، انا ما خديتش وسام، شنو ناخذ ابتسامة هكا، ابتسامة احسن ليا من وسام. على ثقافة كاريان وهذاك انا نزل كاريان، وانا كنت كنسكن في كاريان ديال الحي المحمدي، كان فيه جدي وجداتي، هذا شكلي بيت في حي محمدي. انا راه تزاديت في كاريان، ماما ولدتني في كاريان، عادش من وراها تحولنا لحي محمدي. واحد تما الناس مشروكين، الناس ديال الحي محمدي قدام يفهموا ديك الاحلام، درب الطوار، فهمتي، واحد كيسكر كيجي يرونها كبير، فهمتي، يدخل الكارير. انا من الكارير، انا مش اخبارك من الكارير، اخبارك ادريانو من الكارير، اخبارك تيسلا من الكارير، اخبارك ميسي من الكارير، حتى راه مثلا الناس ديال الكارير. سيري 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 في حياتك، سيري سيري سيري، غتكون عندك حتى شي جمعية ولا شي حاجة. حتى والله حتى صدمتني، هادشي راه مستحيل وما يمكنش، شي حاجة ماشي هي هذيك. نورة فتحي كتصدم والله حتى صدمتني، هادشي راه مستحيل وما يمكنش، شي حاجة ماشي هي هذيك. نورة فتحي كتصدم المتابعين ديالها في احد الظهور. والله حتى صدمتني، هادشي راه مستحيل وما يمكنش. تحياتي لنورة فتحي، أحسن فنانة مغربية اللي كتمثل المغرب في العالم كامل. سلام بوس. دي إلا بغيتي كتفكر ربي وخاصك تحشر الحبس ولا تعيط البينغا. الواحد الدري كان حدايا في الشومبر. كيجمع الحجر ديال الراديوات وعيط البينغين وهذاك الحجر ديال لاكرام الواحد من الشوب الاخر شدها. نشوفو كنتفكر سلسلة دو فلوق شباب. لا لا ما نوضش، احساس جيد. لا انا ما نوضش. لا ويلي ما بغاتش تنوض تصالح مع عكوزتها. العكوزات عندهم جمعيات، العكوزات راه عكوزات، راه بعض المرات كيكونوا بعض العكوزات او هذيك الام ديال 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 المراة اللي غتزوج بها انت او الام ديالك، يقدروا هما يكونوا سبب رئيسي باش تفارق وتفارق. عمرك شي فيلم هندي دخل بهم من غير شاروخان؟ وما كيدخلش داكشي، ما كيدخلش هادشي ديال عكوزه وكذا. السيد تزوج مع مرتو بغاها بغاتو، عكوزتي عكوزتك، ضرتي ضرتي، لويسي لوسيك لويساو، داكشي interdit ديال العكوزات. عشتي حياتك وشتي ملي بغيتي تجوزي وراجلك جاو دخلوا الناس، وسيري عيشي حياتك مع حياتك وخلي الناس يتبسكلوا ويبسكل ويعيشوا حياتهم. صافي كاينه جمعية ديال العكوزات لا والو، حتى انا ربنا ليه، ربي ولدك، ربي ولدك من السن ديال 5 سنين حتى السن ديال 17 عام، فاش كيكون العقل الباطني الوعي ديالو مفتوح. قبل ما كيتسن 18 كيولي العقل الواعي، كيولي العقل الباطني اللاواعي اللي مثلا شاف بورنو كيبقى ليه في مخو، مثلا شاف درنا كتبقى ليه في مخو، مثلا حزق كتبقى ليه صافي كيبقى ليه الخرف. اما العقل الباطني الواعي الا شديتي فيه مثلا قران دستور الله عز وجل تكبر تبقى شادو، شديتي الكره مثلا كتبقى شادو، شديتي الفن كتبقى شادو. قليل اللي كيتصالح ما كيكونش داكشي، كيكبر كيقدر يبدل الفيزيو تبقى تصدق ليه، ولكن قليل. اما هادشي ديال العكوزات سيرو ما عنديش. متى نلتقي؟ حين يحتاج أحد. سيرو ما غنتلاقاو ما تلاقاو، سيرو يا ولاد القحاب، ما بقينا باغي نشوفو لا صحابنا حباب، نسدو علينا في بيتنا طواليتنا حدانا. دابا البرد موالف تكون في السطح، دابا البرد خصني نهبط للطواليت وشي من الولقه ديالي وصافي، papier hygiénique ها مناض ها الماء، ما غنتشاوف مع حتى شي ولد القحبه، حتى ولد القحبه ما بقى غيشوفني. غنعيش حياتي حتى واحد من غير بابا وماما وخوتي، حتى واحد ما بقى غيشوفني. صافي بلانات شريت واحد الماكينة كتقال، صافي غنعيش، بيت غيتسد، التليفون هذا غيبقى هنا، صافي غادي نمشي نسد ليا بيتي وندير فيلم ونلقى السيناريو. نقرا واحد الكتاب شريتو ديال يحيى السيناريو. هضر كيما بغيت، اللي عندهم مشاكل هذا صاحبي. بغيت يا مار شوية كويس. دابا هو يلاه قال لي هضر كيما بغيت، ما عندوش المغربية، ها هو يدوي المغربية، كلشي كضحك. معقولة لاباس كلشي مزيان. Siempre dicen habla con الدارجة ونهضر كيما بغيت. اللي عندهم مشاكل هذا صاحبي، اش عندك معقولة؟ السلام عليكم، لاباس كلشي مزيان. من هذا ايه شوف دار معاهم. على بخل الا عنده الزهر في الاولاد، كتلقى طبيب ولا كتلقى ما شنو، كتلقاه ما ولدو ما صدقش.